شباب كيفكم؟ شو تكونوا في جديد، حلقة جديدة يا جماعة. اليوم عندنا فيديو تحدي. مثلا أنا اليوم عندي 300 متابع، بدي لكم 300 متر. مثلا كل يوم بيزيد، كل يوم بيزيد متابعين بدي اركضهم، ماشي؟ وتحطوا like و share و subscribe. والله يا جماعة ما عندي 300 متابع، رح نركضهم. يلا شوفوا، خليكم معنا. بلشنا ركض تمام يا جماعة، خليكم مع المقطع، حطوا like. هلا يا جماعة 150 متر، يلا ما بقينا شيء غير 150. خليكم طلعنا 100 بس، طلعنا 100 يا شباب، بس ما خلص. تمتار بس، 1 2 3، خلصنا يا جماعة. هذا كان الفيديو، لا تنسوا like و share و subscribe عشان يوصلكم كل شي جديد، و peace.